ربما قالوا مرة إن المتنبي دخل على سيف الدولة، وكان سيف الدولة مضطجعا متمددا، فوقف أمامه وهو متمدد على سريره، فقال له: لكل امرئ من دهره ما تعود. قال له: انتظر. سيف الدولة يقول، الأمير يقول، أمير حلب آنئذ في الدولة الحمدانية، قال له: انتظر. فقام سيف الدولة واستقام في جلسته، وبعد ذلك قال له: أعد ما قلت، أكمل. قالوا: لكل امرئ من دهره ما تعود، وعادة سيف الدولة الطعن في العدا. وأكمل قصيدته وأجازه وخرج. فقيل له: لماذا أوقفته؟ لماذا أوقفته؟ قال: والله كنت مضطجعا متمددا، وسمعت مطلع بيته، مطلع قصيدته: لكل امرئ من دهره ما تعود، فخفت أن يهرب به جواد شعره، فيقول لي: لكل امرئ من دهره ما تعود، وينظر حالي فيقول: وعادة هذا الوغد أن يتمدد. قال: فقطعت عليه هذا الاحتمال، فإذا بالقصيدة تأتي: لكل امرئ من دهره ما تعود، وعادة سيف الدولة الطعن في العدا، في الحروب طبعا.